أسبح باسمك الله وليس سواك أخشاه. بلاد غرب أوطان. من هنا بدأت الحكاية من صحراء الجزائر الواسعة بحسي مسعود بخيراتها وأهلها الطيبين. أبرقت إلينا موهبة صغيرة مرادفة لكلمة نابغة في قاموس الشعراء الصغار. علاء الدين بوجملين ذو 7 أعوام عمرا بمجالسته ستلغي تلك الحسابات، لأنك أمام فحل من فحول الأدب والعلم والأخلاق. يغني الشعر بعمق الأحاسيس، يقرأ كما الكبار. كي راح ندخلوا السنة الأولى ابتدائي مباشرة، ما قراش حتى تحضيري لأنه لحق السنة تاعو تاع 6 سنين، دخلت مباشرة السنة الأولى. اللي يعني الموهبة اللي اكتشفناها فيه حقيقة عندها واحد 4 شهور هكذا كلها، كانت الوالدة تاعو دير في الفيديو الشعر تاع هشام الجخ. كي هشام الجخ كيبدا في بداية الأمر تاعو ولقى الشعر تاعو هذا، كان يعني كنت أنا واحد من نفسي معجب به بزاف، نحب نعاودو ثاني، وهو ينتبه معنا حتى يوم الأيام هكذا لقيناه يعاود في الشعر تاعو. لم يكن يدري سفيان رميتا المصور الهاوي بأن نشره لفيديو علاء الدين وهو يداعب الشعر وسط الرمال سينتشر وينال الإعجاب بسرعة كبيرة. إنها الصدفة حينما تهمس في أذن المبدعين. حكم مصور هاوي حبيت ثم اكتشفت فيه باللي حافظ شعر، ثم والوالد اتصل بي وقال لي باللي حافظ شعر على كل حال، ومن بعد حبيت ندير له فيديو ثم اللي مشغول ونشره في نشرته في الفيسبوك، وكان مشغول عنده صدى كبير اللي وصل في الاسبوع الاول وصل اكثر من 100,000 مشاهد. نتمنى له ان شاء الله النجاح، ونشكر والديه، نشكر والديه هما اللي راهم واقفين ومعاونينه، ونتمنى له النجاح ان شاء الله وربي يجعله من حفظة القران ان شاء الله. يحفظ من صور القران الكريم الكثير، يقراه ويبحث عن معانيها. إنها تربية الآباء الصالحة واحتواء جميل لصفحة بيضاء صغيرة. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. هو المالك لنظرة مثالية إلى الأمور، يتوقع الكثير من نفسه. لا ترضيه الإنجازات التي يحققها حتى لو كانت كبيرة ومهمة. طفل نضج قبل الأوان، يلاعب أقرانه كما البقية، لكنه تجاوزهم بقليل. علاء الدين صغير اليوم كبير الغد. التنقيب عن أمثاله لا يتطلب إلا اهتماما بسيطا بتطوير تلك المواهب المدفونة في عمق المجتمع الجزائري. إضافة إلى نفط وغاز الصحراء، بزغت في ورقل اليوم ثروة ولؤلؤة جديدة صغيرة العمر غالية الثمن. ملأتم فكرنا كذبا وتزويرا وتأليفا، أحب الله يجمعنا وتبعدنا يد الفيف. هجرنا ديننا عمدا فعدنا الأوس والخزرج، نولي جهلنا فينا وننتظر الغبا مخرج. سيبقى الطفل في صدري يعاديكم يقاضيكم. بلاد غربي أوطان، كل غربي